لسه ما جربتيش صدور الفراخ المشوية بتتبيلة خطيرة وتجنن وريحتها تجيب لآخر الدنيا؟ تعالي نشوف عملنا الجمال ده كله ازاي. كوباية من اللبن او الحليب الدافي، عليهم معلقة خل او كوباية زبادي، انزلي عليهم في بولة معلقة من بهارات الفراخ، معلقة من بهارات المشويات، معلقة من البابريكا المدخنة، ملح وفلفل اسمر، وانزلي عليهم بمعلقة صغيرة من دبس الرمان ومعلقة صغيرة من الصويا صوص. قلبي بقى كل المكونات دي كويس جدا. عندنا صدور فراخ غسلينها كويس جدا ومصفينها وما فيهاش ولا نقطة مية ومقطعينها بسمك 1 سنتي، وبعد كده هنزل عليهم في التتبيلة اللي ريحتها تجنن دي وخطيرة، وغطيها بستريتش راب وسيبيها في التلاجة لمدة ساعة. جريلا بقى سخنة كده وندهنيها بمادة دهنية، وأول ما تعمل تش كده يبقى كده تمام. تاخد لون الخطير ده وغطيها على نار هادية تستوي وتبقى خطيرة وتجنن. قدميها بقى مع الرز بالخضار وتبقى وجبة كاملة متكاملة. هنزل لكم بوصفة الرز بالخضار في فيديو تاني. لو عجبكم الوصفة لايك وشير وسبسكرايب لقناتنا.